سيادنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بالعروبية خليها هذه، ما تحيديش هاد اللقطة. لا، ما نحيد. سيادنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وكي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى من الله العلي القدير أنكم تكونوا بخيرين. فيديو جديد في نهار جديد في قناة الحسنية. نتمنى من الله كامل كما قلت تكونوا بخير وعلى خير. شكرا بزاف للدعم ديالكم والحب ديالكم، شكرا للقنوات اللي كيدافعوا علينا، شكرا للمتابعين كذلك اللي التعاليق ديالكم كتعطينا حافز قوي اننا نستمروا، كتعطينا واحد القوة واحد l'énergie اننا دائما نحاولوا ما امكن اننا نكونوا عند حسن الظن ديالكم وندير لكم فيديوهات جداد وندير لكم يعني شي حاجة اللي زوينة اللي تعجبكم، لانكم نتوما كتبغيو الطاقة الايجابيه. فحنايا الاخوان والاخوات معكم دائما بالطاقة الايجابيه، وان شاء الله غادي نمشيو بعيد، غنبقاو غاديين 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 حتى ما نلقاوش الكار اللي غيردنا، وغنجلسوا تماك وغنديروا live ونقولوا النجده انقذونا. المهم مرحبا بكم والكلمة الحسنة. السلام عليكم متابعين ديالنا الغزالين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة داخل ارض الوطن وخارج ارض الوطن، وليداتكم، والديكم، ازواجكم، كلشي يكون في امان الله وبخير وعلى خير. بزاف الناس كيسولوا عليا، التعاليق ديالكم الزوينه، حسنيه ما نزلتيش فيديو، حسنيه. المهم هو هذا الفيديو غادي ينزل. الاشغال راها غاده كما هي، الدار راها كتصلح، ولكن كما قلت لكم تنوري لكم الشكل النهائي ديالها ان شاء الله، وشوفوا واش غادي تعجبكم ولا ما غاديش تعجبكم. وكما كتسولوا عليا في التعاليق، حسنيه غبرتي؟ ما غبرة والو، كاين الحضور ديالي، غير قلنا شوية نخدموا على القناة ديال جمال، ديك القناة اللي خصها توصل ل 100 K ان شاء الله يا ربي. القناة ديالنا ياك، القناة ديالنا، سير على الله. وهذه حتى هي ديالي. ديالك هذه؟ صافي، سير على الله، والاخرى ديالي. المهم ان شاء الله توصل ل 100 K. تشجيعاتكم فضلا وليس امرا، وشكرا بزاف التفاعل اللي ما شاء الله، بدا التفاعل كيرجع فيها وعجبني الحال. والله ما كنحملش ديك القناة يطيح فيها التفاعل، وجمال راه عارف ديك القناة عزيزه عليا، ما عرفتش علاش. راكم شفتوا شحال هادي عقلتي ديك القناه، ما عرفت شنو عندي معاها، عزيزه عليا. راك ديك المرة كنقول جمال يلا غير صور فيديو في ديك، عزيزه عليا ديك القناه، ونتمنى منكم توصلوها ان شاء الله ل 100 K وباذن الله، والفضل ديالكم وفضل ديال الله سبحانه وتعالى باش حنايا مستمرين وحنايا غاديين. وهذا الشيء هو اللي كاين، واللي غادي نقول لكم هو يعني كاينين حويجات زوينين من هنا ان شاء الله القدام اللي غادي يعجبوا بزاف ديال المتابعين، وغادي تفرحوا ان شاء الله وغادي يعجبكم الحال انكم اي حاجة قلتوها في حقنا ولا الدفاع ديالكم ما غيمشيش، اشنو كيقول لها؟ هباء منثورا. مزيان، راه انا بعض المرات كيمشيو ليا الكلمات اخوتي. لا، انا قاري، انت ما قارياش. دابا هو شد الدكتوراه وانا لا شاد لا دكتوراه لا والو، انا غير الاعدادي، mais الحمد لله ذكي. ذكي ما شاء الله عليه، تبارك الله عليه. وجمال هو معنا في الاطلس، ومرحبا به والف مرحبا. الله يحفظك، ترحب بك في الجنة. مرحبا بك والف مرحبا، ترحب بك في الجنة. الوالدين. والله الا زعما شوفوا، جمال يعني كانت واحد الصداقة بيناتنا اللي هي زوينة بزاف. راكم غتشوفوا les vidéos اللي قبل، يعني ما كانت حتى شي حاجة، راه التعاليق ديالكم هما اللي كانوا كيزيدوا يعني شنو غادي نقول لهم، التعليق ديالهم اللي كانوا كيكتبوه هما نتوما المتابعين، نتوما نتوما السبب، نتوما السبب. والله كنا غير اصدقاء. عزيز عليا مسكين، كان ديما يصايب لي miniature، يصايب لي العناوين، يبارطاجيني. تحية ليه كبيرة، تحية ليه كبيرة، تحية ليه كبيرة، سير الله. دابا كاينين في الدار ديالنا مع الوالدين، وشوفوا، جمال كيبقى عزيز عليا وعزيز على الوالدين ديالي، وان شاء الله غادي تشوفوا بزاف ديال الامور. راكم عارفين ما يجيش بنادم ويزرب على اي حاجة، ما كتجيب الزربه غير الموت اخوتي. وحنايا راه شفتوا كيما شفتوا انا عندي الاصلاحات، جمال كذلك راه كانت عندهم الموت والروينه، ولكن من هنا لقدام ان شاء الله شنو كاين جمال؟ كاين، نقولوا القادم صادم. القادم صادم. صادم، القادم صادم. ونشكروا حتى المتابعين على les commentaires ديالهم والتعاليق ديالكم كاملين كنقراهم، النصائح ديالكم اكيد كنديروا بها وكنسمعوا لكم، لانه اللي كينصحك فهو اللي كيبغيك وهذا كيدل على انكم خايفين علينا. انا الحمد لله راني دارت بيا déjà، ولكن ما تعاودش دار بيا، وانا عايق وفايق بزاف ديال الحوايج، mais هي كتبقى شوية مازال كتيق. ف les commentaires ديالكم كاملين، ولو ان شي تعليق كاع ما شافتهم شي ولا شي حاجه، فانا راه كنقولهم ليها وكنوصلهم ليها، لان ملي كندخل مثلا عند العوله ولا الاخوان ولا شي حاجة ولا هذا، كنلقى المتابعين كيوصلوني: عافاك خويا جمال، قول ليها ترد البال من هادي، قول ليها عندك هادي، قول لا ما ديريش هادي، قول لا ديري هادي، قول لا سدي باب دارك، سدي كذا سدي كذا. ف les messages ديالكم كاملين وصلتهم ليها، وان شاء الله غادي يكون الخير الاخوان والاخوات. هذا هو اللي كاين. دابا المتابعين قالوا لك علاش كتبقى دير هكا؟ بزاف ديال التعاليق، علاش كتبقى شاد داك الختم وكدير هو هكا؟ انا شحال هادي كنت كندير ديك ديال هكا، كنت ندير هكا هكا. دابا لقى الخاتم كيدور. دابا لقيت الخاتم تنبقى نلعب هكا، كندير هكا. وقالوا لك علاش داير الخاتم؟ هذا الخاتم درتو باش ما يطمعوش فيا. السيد راه ديال الناس، السيد راه ديال واحد. انا ما فهمت والو، كل عام كيطلعوا ليا جوج ثلاثه: وعدتينا، درتي لينا، فعلتي لينا. التهم كينزلوا عليا، اللهم نبقى ندير بحال هكا ندير هكا، نقول لهم يعني عيقوا وفيقوا فهموا راسكم. السيد وهذه هي الحقيقه. السيد راه زعما كيقول لكم راني مرهون، راني مرهون، مرهونه في دار باها، العروسة مرهونه في دار باها. فهموا. دابا انا التعاليق ديالكم هما اللي كنفتي عليه دابا، باش ما تقولوش انا اللي كنقول لك هادشي، كنقراه نتوما عندكم كتخليو لنا التعاليق، وبعض المرات راه كاينين شي تعليقات اللي ما وهذا الفيديو هذا، اسمح لي قاطعتك، وهذا الفيديو هذا اي حاجة بغيتو تعرفوها، اسئلة ديالكم، اي حاجة في les commentaires طرحوا اسئلة ديالكم. المتابع، انا هنا كنهضر على المتابعين ديالنا العزاز اللي كيدعمونا وكيشجعونا، اللي واقفين معنا، اللي قلوبهم معنا، الجالية المغربية مساكن كذلك، اللي كيصوروا معنا، اللي كيبكيو معنا. راه كاينين الناس عرفتي، امهات، حاجات، ما شاء الله، داخل الوطن وخارج ارض الوطن، وكاينين حتى خاوتنا الجزائريين، ناس تونس، الوطن العربي كامل كيتصلوا بينا. الناس كيبكيو: نتوما وليداتنا وحنا معاكم وما نتخلاوش عليكم، زيدوا القدام، بغينا نشوفوكم كتحققوا الاحلام ديالكم. فهذا فخر لينا، وهذا بالنسبة لنا حافز قوي ودعم، يعني كتعطيونا واحد l'énergie اللي حنا محتاجين ليها في هذا ال période هذه، فشكرا بزاف. اذا اي اسئلة ديالكم المتابعين ديالنا العزاز، les commentaires راهم مفتوحين، في التعاليق طرحوا اي اسئلة بغيتوها، في الفيديو المقبل ان شاء الله غادي نجاوبكم عليها ان شاء الله. يعني كاين واحد الفيديو عند جمال اللي هو زوين بزاف، اللي كنوجدوا ليه لواحد المناسبه، يا سلام، واحد الفيديو رائع، وتشوفوا يعني جمال بالبلدي، داكشي مهم غزال. يعني واحد السيدة مسكينه اللي غنشكروها، ما غاديش نقولوا الاسم ديالها دابا في هذا الفيديو، نخلي لكم الفيديو مفاجاه. مسكينه واحد السيدة عرضت علينا هي والزوج ديالها، تحية لهم من هذا المنبر، السيدة طيبه، الزوج ديالها انسان مسكين الله يعمرها دار، عرضوا علينا وداروا معنا واحد le geste اللي زوين زوين زوين. وهذا كيبين انا الحمد لله اننا محبوبين عند الناس، سواء عندهم قنوات ولا غير المتابعين، كلشي كيبغينا، كلشي كيعرض علينا، كلشي اللي تلاقانا في الطريق كيتصور معنا. ما شاء الله، هذا يعني بالنسبة لي انجاز، وهذا هو اللي كنا كنقلبوا عليه حنايا من شحال هذه، اننا نوصلوا لقلوب المغاربه. واللي غادي نقولوا للمغاربة ديالنا والمتابعين اللي كيبغيونا هو انكم غادي تبقاو تشوفوني انا وجمال ان شاء الله. فيديوهات مشتركه. فيديوهات مشتركة اكيد. كنشوف واحد التفاعل مع الفيديوهات المشتركة ديالي انا وجمال، ولا كنحط غير كيحط غير ال miniature كنكون انا فيه ولا باين مصورين، راه كيلقى واحد التفاعل اللي هو كبير. ويعني بزاف ديال التعاليق اللي هما جاوني ديال ان حسنيه بقات تلبسي انت وجمال لباس بحال بحال. اكيد ان شاء الله. اكيد ان شاء الله، غصيفطوا غير صيفطوا داك اللباس اللي بحال بحال. لا، دابا حيت صيفطات خديجة صافي يبقاو غير يصيفطوا. دابا ملي صيفطات خديجه، راه خديجة فتحات الباب. صافي يبقاو يصيفطوا تيستاكم، نبقاو ناخذوهم ان شاء الله. ضحك معكم. شنو غتشري؟ ها. شري ديالك وشري ديالي. صافي. لا والله الا شوفوا، والله مسكين جمال فاش كيكون ما كنقيش صاكي، وراه ما كنكذبش، راه كنقول الحقيقه. لا خرجوا يقولوا عاوتاني راه ما تسوقش لداك الشيء، ما كيهمناش. احنا اللي كيهمنا هو ان احنا عارفين راسنا شنو كنديروا.